عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت بفيديو جديد، واليوم راح نلعب Brawl Hall ضد اخويا. طبعا هسه اخويا حيرد لي الكود مال ال room وراح ندخل ونشوف منو راح يفوز. تحدي. ايه، يلا شباب، شوية ونرجع لكم، نحط الكود ونرجع لكم، يلا. okay، طبعا شباب، ذني الشخصيات المشترين، انا جديد على اللعبة طبعا. كذاب. كذاب. okay، المهم راح العب ضد اخويا room. okay، انا راح اخذ انا العب اللعبة. بودفر، بودفر، راح العب بودفر ونشوف اخوي ايش حيختار. okay شباب، اتوقع من هسه من حيفوز بالتعليقات. random، اختار عشوائي، صوت ثاني. okay، اما اختار ماكو. طب البنج، البنج، اي صار، ارجع ارجع البنج ولا شنت؟ تعال، لا لا، تعال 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 تعال. اريد Sentinel. هذا سلاح نفس سلاح Sentinel. Sentinel، بس Sentinel اقوى. Sentinel هيك يجمع الضربة وهيك يسوي. اي، بس هذا احسن احسه. شو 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 زي شو هالحركة؟ هذا شايفه. وخر عني، وخر عني. البوق، البوق اريده. البنج عندي خرا. okay man، يلا. هذا سيف قوي. oh my god، حيطيح نفسه بنفسه. فوق ما النت عندي ضعيف ما حيطيح نفسه. وخر وخر لك. لا شقة ياك، ايش بيك ايش بيك؟ يعني ما تتحمل شقة؟ لا والله شقة. وش شقة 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 حجي شقة. انا ما اتحمل شقة. الشاقة الشاقة والله. ايش بيك ايش بيك؟ ايش بيك الشاقة؟ ذكرنا احنا وطيرني الباب الحلاق، رجعني شلاق، طيرني الباب الحلاق. اجي يسوي عليه السوبر. وخر هسه اظل اضرب بالكيج دفرات، هيك دفرات، دفر دفر، هيك دفرك. حتى ما شفت نفسي. ولا مش شق هذا. هاي وحدة. تعال يلا. لا لا والله شق، والله شق. ايش بيك ايش بيك؟ هاي وحدة. لا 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 لا. شوف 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 هاي الحركة. طيها ولا بالغلط ضغطت هيك دفرات دفر. تحدون اجيبها بالقنبلة؟ الشقة ايش بيك ايش بيك؟ ما يتحمل شقة والله، ما يتحمل شقة. اللي اجيبها بالقنبلة متحلف له. تخيلوا ضربة بوكس وقفت السوبر مالته. هو مدمج اكثر. هاي هاي هاي، سلم على الشهداء، سلم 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 على الشهداء اللي معاك معك. هو شباب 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 شباب، راح اقرا على اخوي شكله طبلة جني، طبلة جني، طبلة. بسم الله. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك طلع جني مو؟ لا. تخيل. يلا انا اخذت هذا، دمجه كلش قوي. شوفوا دمجه جوا، شوفوا هنا دمجه كلش قوي. هاي ثاني مرة اجرب الشخصية هاي. يلا. الجحيم قادم. ولا سكن الجحيم. يلا ابدي. شباب بيجني بيجني والله بيجني. راح اقتله على مود اقتل الجني البي، يعني اقتله باللعبة على مود يطلع الجني البي. السلام عليكم. طيب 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 طيب. البازوكا البازوكا. وخر عني، ابتعد عني، ابتعد ابتعد عني. تعال انزل، يلا ايش فيك؟ انزل. What what، ايش ال ping؟ اقسم بالله ال ping، والله ال ping، ال ping فوق على يمين تشوفوا. المشكلة احس السوبر مالتي يفجرني. لا والله النت، والله النت. لا شباب ترى شفتوا والله شفتوا ال ping، والله مستحيل. لا ترى انا ضربتها بيك شباب، والله game ثاني هذا ما يحتسب. لا يحتسب والله. ايه يحتسب. لسه يحتسب؟ لا لسه يحتسب؟ لا النت والله ال ping، والله ال ping. شباب انتوا قاعد تشوفون بعينكم ال lag، انتوا قاعد تشوفون بعينكم ال lag، ال lag قاعد تشوفوه والله. ترى ماكو هيك. مرة ثانية مرة ثانية والله ال ping. طبعا شباب مثل ما تشوفون اخوي اختار هاي الشخصية ما يرجع. طبعا شباب انا راح اركز، اعتقد راح اسكت بالفيديو على مود اركز. Oh my God. يلا يلا بس شباب لا تنسون ال like والاشتراك، يعني ما راح ياخذ منكم شيء يا شباب. ما راح ياخذ منكم شيء بابي. تعال شي عيال. اوه لا انا رحت لها، انا حمار. يمه والله السوبر مالتك نقذتني شوي ويوقف قلبي. اللي ركز على السوبر صرت جوا. لا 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 شفت شباب والله دوخني، بعد ما اجيبه بالفيديو. بعد ما اجيبك بالفيديو هاي انتهيت. تجيبني يعني اتجزأ. Please. لا. Please. نقطع. الله لا يقطع عدوك العافية. أرد أرقص. هلا حبة. أرقص أرقص يلا أرقص أرقص أرقص. كافي. أدرك سهم. بعد قد دمي صار لي قد طلع طلع. طلع. راح اقتل ال bot وراح اقتل الكمبيوتر واجي اموت نفسي. اقتله وبعدين طبعا اخوي زعل لان وصلنا نهاية الفيديو. مع السلامة.